نور الدين، رئيس جمعية الاضاءة التنمية البشرية ودوار ذات عيادي. حنا مول البلاد راه هددنا بالافراغ. حنا ساكنة قديمة منذ اكثر من 100 سنة ما ساكنين حنا في هذا الدوار هذا. من قبل الاستعمار، من جهة الاستعمار كانوا خدامين مع جدودنا ووالدينا، ومن جهة الاستعمار جا السيد هذا شد هذه البلاد هذه وخدموا معاه والدينا وخدمنا معاه حتى حنا، والان تيفاجئنا بالافراغ لدرجة انه تيهددنا، قسم ماشي تيهددنا بالافراغ. ودابا الان حسب الامر باش يجي باش يفرغنا، حنا ما عندناش فين نمشيو، حنا هنا فين بدنا وفين نشأنا وفين كبرنا. البارح صيفط لي l'adjudant ديال سميتو ال gendarme، قال لي خدت عليه، عطاني واحد سميتو قال لي سيني هاد الاستدعاء هنا، قلت له ما نسيناش، قال لي الله يعاونك. جيت حالتي قال لي غدا عندكم الافراغ، جيت لهنا نحن صبحنا في الافراغ. دابا حنا ناس ساكنين وقاطنين وحقنا هذا، وحنا ديورنا هذا. المدة هذه شحال في المدة؟ اكثر من 100 سنة حنا ساكنين هنا. وهذا السيد هذا جا اليوم قال لك تفرغوا، وفرغوا بدون تعويض. اذا سيدي ابو حنا الشارع، حنا راه هنا، حنا مع الارض راه مزوجين مع الارض، ماشي حنا جينا وترامينا. هو ديال لك ترامي، قلنا ترامي سويه على البلاد. وحنا اكثر من 100 سنة حنا ساكنين، راه كلشي هاد الساكنة ديال سعادة كلها كتشهد لنا بان ساكنين من الاستعمار، حنا كاينين هنا. وهذا الشيء اللي عطى الله. السلام عليكم. شحال نتوما ديال السكان هنا؟ حنا راه شي 300 ديال البشر هنايا، 300 البشر كاينه هنايا. وهاد الناس هادو فين بغيتيهم هاد السيد هذا؟ فين بغينا نمشيو؟ هي قلنا السيد هذا فين غادي نمشيو؟ اللي بغينا نخرجوا من نتشردوا ولادنا، نتشردوا عائلاتنا. اشنو الطلب ديالكم دابا؟ حنا كناشدوا مالكنا محمد السادس يوصلوا هذا الخطاب بان حنا راه مظلومين ومقهورين، وهذا السيد قاهرنا هذا السيد هذا ومتغلب علينا وقاهرنا وبيجري علينا. وحنا راه ساكنة قديمة، ساكنة قبل منه وقبل من باه اللي شرا، ساكنين حنا قاطنين قبل منه وقبل باه اللي شرا. الاستعمار حنا راه دوزنا مع حياتنا كاملة، هذه الارض كلها حنا اللي طلعت على كتاف جدنا ووالدينا وحنايا. علاش طلعت هذه الارض هذه؟ ولا باش تعيشوا الخير، باش عيشوا راه بخيرنا حنا، شافنا بدون اجره، ثمن بخس كيعطي لوالدينا وجدودنا. استعبدنا هذا السيد هذا فوق هذه الارض هذه، وهذا الظلم راه ما بقاش. راه هذا عهد الحرية والمناصفه، هذا عهد ديال الديمقراطية، ماشي عهد ديال الظلم. راه حنا مواطنين مغاربة، ماشي حنا جينا من شي بلاد اخرى. راه اللاجئين كيجيو لهنا لهاد البلاد وكيتستنطونهم وتعطيوهم فين يعيشوا وياكلوا ويشربوا. ما بالك حنا مغاربة، الا ما كناش مغاربة ديونا يخرجونا في شي بلاصة اخرى، يرميونا للبحر ولا شي واش يدير لنا. وعاش الملك سيدنا محمد السادس هو اللي كناشدو، كنطالبوا انه يوقف معنا في هذه المحنة هذه. وجزاكم الله خير.